الله وبركاته. هذه التصويريه بعنوان في طائره، وسببها انه في سفره الى تشيلي التقى بفتاه اسبانيه من اصل عربي، اخذت تفتخر باجدادها فقال هذه القصيده. وثبت، يقصد الطائره، وثبت تستقرب النجم مجالا، وتهادت تسحب الذيل اختيالا، وحيالي غادة تلعب في شارها المائج غنجا ودلالا. طلعة ريا وشيء باهر، أجمال جل أن يسمى جمالا. فتبسمت لها فابتسمت وأجالت في ألحاظها كسالا. وتجاذبنا الأحاديث فمن خفضت حسا ولا سفت خيالا. كل حرف زل عن مرشفها نثر الطيب يمينا وشمالا. قلت يا حسناء من أنت ومن أي دوح أفرع الغصن وطالا. فرنت شامخة أحسبها فوق أنساب البرايا تتعالى. وأجابت أنا من أندلس جنة الدنيا سهولا وجبالا. وجدودي ألمحت الدهر على ذكرهم يطوي جناحيه جلالا. بوركت صحراؤهم كم زخرت بالمروآت رياحا ورمالا. حملوا الشرق سناء وسنن وتخطوا ملعب الغرب نضالا. فنمى المجد على آثارهم وتحدى بعدما زالوا الزوالا. هؤلاء الصيد قومي، فانتسب إن تجد أكرم من قومي رجالا. أطرق القلب وغامت أعيني برؤاها وتجاهدت السؤال.